سلام حبوباتي، سلام غالياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، تكونوا كامل مهنيين، وان شاء الله هذا الفيديو تلقاكم كاملة بصحتكم يا رب العالمين. اليوم جيتكم بواحد la vidéo شابه شابه بزاف، كاملة احنا نسا نحبوها. قولوا لي شكون هي اللي ما تحبش المشتريات surtout لي يكونوا هكا متنوعين، تاع كوزينه، تاع اللبسه، تاع cosmétique، تاع يعني تخلطيها من كل حاجة. صراحة انا هذو من المشتريات ما درتهمش في نهار واحد. صراحة كاين اللي عندهم 20 يوم، كاين اللي عندهم شهر، كاين اللي عندهم كل واحد كيفه. صراحة يعني باه نكون معاكم صريحه، دسيتهم في واحد البلاصة، والله ما استعملتهم، قلت حتى نشاركهم مع خياتي باه نبدا نغسلهم ونخدم بهم. شوفوا هاد المشتريات، كاين تاع الجرف، كاين تاع بومعطي، كاين تاع العلمه، كاين تاع يعني وين نروح هكا كي تعجبني حاجة نشريها. وكما قال ماشي لازم تشري كل حاجة، الحوايج كاع اللي تسحقيهم تشريهم خطره واحدة، تما كل ما تخرجي تخطفي حاجة وخلاص، والدار غوله كما قال. بديت بهذا ال moule هذا صراحة شريته من كارفور اللي جاي في برج بوعراريج، شريته 72,000 هاوليك. صراحة انا عندي واحد تاع الحديد، بصح عجبوني هذوما تاع الزجاج، هذا موديل تاعو مليح، يعني حاجة شابه. حبيت برك نرحب بالمشتركات الجدد اللي فرحوني وانضموا لعائلتنا، نقول لكم مرحبا بكم، شرفتوني ونورتوني. فيما يخص المشتركات الوفيات الحبوبات، نقول لكم انتم كما نقول دار داركم حبوباتي، وكما قال وحبوباتي فقط ما تنسونيش بال j'aime. ال j'aime يا اخي باطل، ما تخلصوا عليه والو والو بطل بلاش يا مواطن. ديروا لي j'aime باه تطلع القناة ويطلع الفيديو ويشوفوه اكثر عدد من المتابعين. نعود la vidéo. كملت شريت هذوما الطباصه تاع لومينارك. شوفوا هذا اللي هو في يدي، هذا عندي بزاف، شريته في 2017، شريت 3. صراحة كنت معوله نزيد نشري منهم، بصح ما كتبش ربي، يعني ما تلاقيتهمش، وساعات نتلاقاهم نلقاهم غاليين بزيادة. يعني صراحة نهار شريتهم 35,000 الواحد. شريت 3 تاع كيما هادو، 3 تاع شوربة. وهذاك الوقت، من هذاك الوقت نحوس نكمل ندير هكا ندير service complet، زعما ما كتبش، زعما ندير تاع سلاطه، ندير تاع الكبير هذاك الغميقه هذاك اللي يديروا فيها الشوربة، ونكمل. مازال ما كتبش ربي حتى الخطرة هذه. كيف هذو من الكارفور تاع برج بوعراريج. هنا راني نوري لكم هذا من 2017 وانا نستعمل فيه، مازالو كما شوفوا ما تخبش ما والو، قعد جديد، ونستعملهم كي يجيوني ضياف وكاملوا في رمضان. هذوك الثلاثة الاخرين هذوك شريتهم ب26,000، كانوا promotion، داروا لهم تخفيضات، قلت نديهم. صراحة كان لقيت تمام تاع الاخر les bols تاع الشربو كان جبتهم، بصح ما كانش، بالك الخطرة الجاية نزيد نلقاهم ان شاء الله. وشريت هذا السلسلة هذه تاع ذهب، هذه يا البنات شريتها 15 مليون. لا لا البنات نقصر معاكم. شوفوا هذه السلسلة، صراحة حبيت برك نوريها لكم، جات في الاخر في الطريق. شوفوا هذه شريتها 100,000، شريتها في الصيف، يعني هايلة هايلة. ما حالت مازالت قعدت كيما يعني قعدت هكاك، ما رحت لهاش هذاك. ومع انه كي شريتها خفتها، يعني قلت 100,000 اكيد ما مش حتصدق لي، finalement يعني ساعة تصدق الحاجة même تكون رخيصة. هذيك شريتها من الصيف من ماليزيا اللي يعرفوها. وهذوما les cosmétiques هذو شريتهم من العلمه، déodorant هذيك الاولى تاع مولا بيتي كامل هذوما 18,000 الوحدة. هذوما شريت زوج، صراحة ريحتهم هايلة، ننصحكم بهم. بصح نصيحتي اللي يديروا البارفا ولا ريحه déodorant ولا البرا، انا ما هنا ما خاطيني النصيحة في هذا الموضوع، parce que انا عولت يعني عندي مده مانيش نحط بارفا ولا ريحه كي نخرج برا، صراحة ما نديرش، parce que. سمعت واحد الخطبة هكا على المرأة اللي تتزين وتخرج برا، يعني قال لك زانية والعياذ بالله. من هذيك يعني قلت توبة، وربي إن شاء الله يوفقني وما نزيدش نحط ريحة كي نخرج. قلت لكم هذيك 18,000، وهذاك اللي ينحي ال vernis هذاك شريتو كيف كيف وقت 18,000. وهذا الشامبو فيولا شريتها 50,000. صراحة أنا ما باليش لا مليحة ولا ماشي مليحة، غسلت بها واحد deux fois ولا trois fois، بصح مازال ما بانتليش النتيجة. هذاك اللي شريت عليه قال لك صراحة كي رحت نشري كنت حابة نشري Kaliderm هذيك، بصح هو نصحني بهذه، قال لي لا حبيتي نعطي لك ال Kaliderm هذه كاينه، قال لي بصح انا ننصحك بهذه فيولا، قال لي حاجة روعه، قال لي لا يتساقط شعرك ولا، قال لك حاجة روعه. قلت نجربها الا مليحة نزيد نشري منها الخطرة الجاية. شريت هذيك المراية صراحة شريتها من الجرف، شريتها 25,000، ما حبيتش ندورها للجهة الاخرى sinon نبان فيها. وزدت شريت هادو normalement شريتهم من الرحايه، هادو غير كيما راني نوريكم في هذيك ال doré هذاك اللي يجي من الفوق. صراحة تنحى كامل في l'emballage هاوليك، كي جبدتهم قعد ثم يعني كي تغسلوا يطير كلش. بصح معليش هادو ما شريتهم 25,000. هذيك اللي ترفدي بها كيك ولا كي طيبي هكا كيكة ولا هذه تقطعي بها وهذيك ترفدي بها. كي ندير لكم هكا وصفه تاع مسكوتشو ولا حاجة كيكة ولا نلقى بواش نرفد. هذه هي. هذه شريتها للزوج، شريتها له هديه، قلت له باه كي تشوفها برك تتفكر باهي البهيوشه. هذه شريتها 10,000، شريتها من الجرف، تجيها فيها من يتقي الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن جهة فيها دعاء السفر. قلت له تعلقها هكا في الطوموبيل هكا، شريتها 10,000 هذه من الجرف. وشريت هذا المقلة هذه تاع الميزان يا البنات، هاني وريت لكم déjà la vidéo الاخر، هذوك المقالي والمرامط هذوك اللي يديروا 200,000 للكيلو، هذه توزن قريب رطل هكاك، فايت ماشي قريب، فايت شوية رطل، قامت لي 108,000. بصح دقيقله هذه شريتها على جال ساعة ساعة رجلي تشهى هكا مشوشة ولا même انا ساعة ساعة نتشهى هكا يعني مع قهوة العصر ولا. وكم البيض دوكا غالي صراحة، كانت عندي وحده بصح فسدت لي، وهذيك شريتها غالية، هذيك اللي فسدت لي شريتها 170 ولا 180. قلت نشري هذه الصغيرة تسمى 3 4 بيضات انتي درتي مشوشة الله الله. اما لا قلت نشريها، يعني صراحة اول مرة نشري مقلة في هذا la couleur هذه ال bleu، بصح معليش عجبتني كي عاد صغيرة. والحاجة اللي فرحتني بزاف بزاف كي شريتها، ان شاء الله يا ربي ربي يوفقني وان شاء الله الخطرة هذه ما تكسرليش. ما فهمتش البنات يتكسروا لي، ما نعرف عين ما نعرف ما نعرف وشنو. كل ما نشري هكا الاخر هذا ال support هذا اللي نصور به باه نقعد نحط لكم وصفات، والله عندي بزاف بزاف وصفات نحب نشاركهم معكم، بصح للاسف الشديد غير نجي نولي للقناة يا نمرض يا تجيني حاجة هكايا يا يمرض الزوج يا ديما يصرى لي حاجة تاخرني. الحمد لله على كل حال وخلاص. شوفوا هذا شريته من العلمه، شريته 180,000 هاوليك، خلاه لنا 170. بصح كي شريته انا، كي شريته من العلمه زدت لقيتهم في الجرف، لقيتهم في الجرف، بصح ال prix تاعهم والله ما نعرف قداه. يعني اللي حابين اصحاب القنوات، يعني اللي يهمهم الامر يحبوا يشروا حاجة يبداو بها قناتهم، يعني هذا ننصحكم به، هايل ويدور وين تحبي، كيما نقولوا تحطي فوق الطابله فوق ال cuisinière، تحبي يجيك طويل تنحيلو هذوك les crochets هذوك وتطوليه كيما قال. قلت لكم شريتو 170. وشريت هذا la nappe هذه الطابله تاعي المدوره، صراحة لقيت واحد الموديل في الجرف ب200 250 وكامل، بصح قلت ما يشقاش نشريلو حاجة غالية بزاف ولا، parce que اصلا الطابله تاعي. Déjà هي ماشي الحاجة مليحة مليحة. Déjà هي كي شريتها ب300,000، تما نزيد نشريلها nappe وعندي بزاف ملي شريتها، تما هي déjà ماشي حاجة شابه باه نشريلها nappe غالية. شريت لها هذا la nappe هذه ب140، شريتها من العلمه. وشريت هذا القماش هذا من الياشير، كي رحت للصيف كي تغذينا ثم في الياشير لقيت واحد كاين نعرفوا هذاك الحانوت اللي يبيع بزاف قماشات تاع قنادر تاع قطيفة الهواء، يبيع بزاف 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 موديلات. حبست كي لقيت plaque هكا تخفيضات، لقيتو يبيعو ب21,000 تاع les draps. صراحة شريت غير هذا، شريت 3.5 مترات. كنت شريت واحد les draps ثاني باه نخيطهم، ان شاء الله كي نخيطهم ن partager معاكم، نوريها لكم في شكلها النهائي. زدت شريت هذا عنده بزاف، هذا شريته من بومعطي، حجاب style ماليزي هذا، la couleur تاعو شابه وقماش تاعو هايل. هنا راني نوري لكم اليدين برك، شغل مدايرينهم ضيقين ولا ما فهمتش. شغل انا هذاك اللي شريتو اللي كان عندي déjà ال vert، هذاك اللي كان عندي هايل هايل، هذاك شريتو مرغايه من سوق اماني اللي يعرفوا، كيما نقولوا عنده حانوت تما يبيع الجلباب وكامل، يعني هايل الجلباب تاعو هايل. بصح اول ما نشري من ال marché هكا شريت هذا من بومعطي، نقولوا مليح يعني ça va par rapport ال prix تاعو 250، نقولوا مليح، puisque انا هذاك ال vert هذاك شريتو 460,000، نشفى قال لي 480، خلاه لنا 460. هذه هي. نجوزو دوكا الثاني، هذه شريتها من الرحايه. هذه المخدة هذه تجي، انا صراحة شريت زوج باه نكون صريحه معكم، يديروا 60,000 للوحدة، تاع شريت وحده، شريت زوج، وحده حليتها وخليتها استعملها الزوج باه نشوف الى مليحة ولا ماشي مليحة، وتاعي انا خليتها قلت حتى نوريها لكم باه كيما نقولوا نوسدها باه نرقد عليها. صراحة هذيك أول مرة نشريو مخاد كيما هادو، يقول لي راجلي مليحة، يعني مالفين نشريو، شرينا خطرة من الجرف، شرينا خطرة من بومرداس، ديما يقول ماشي مليح، بصح هذه لا قعدت هكا يعني نقول عليها مليحة، même ال prix تاعها 60,000، يعني حاجة شابة ورخيصة كيما قال. دوك لازم نغلفهم برك. هاي لي كيف جات، هاي ليك. قلت لكم الحاجة اللي تخصك كل ما تخرجي خطفي، surtout ديري هكايا شحيحة ولا ديري خبي هكا درهماتك، كل خطره خطفي حاجة وشي الحاجة اللي تسحقيها. وهنايا راني صراحة les tapis تاوعي صراحة عندي واقيلا عندي بزاف بزاف، فايت واقيلا 4 سنين ولا 5 سنين ما شريتش tapis. و les tapis تاوعي نهبطهم للصيف نعاود نطلعهم، تسمى يتعبوني بالبزاف، يديو لي بلاصة في الطوموبيل ونزيد نغسلهم. ومنا قلت بشوية نشري واحد للصالون، واحد للبيت، واحد لل hall، و même تاع الكوزينة معوله نشري ان شاء الله منا لرمضان. دوك نوريه لكم هذا مفرش صراحة شريته من الجرف. ننصحكم كي تروحوا تشريو tapis ولا حاجة، اي حاجة تشريوها surtout حاجة اللي تعود غالية شوية، دورو bien، puisque هادو انا كاين اللي يبيعوهم 280، كاين اللي يبيعوهم 300. دوك في الاخر الفيديو تشوفوه مفرش، تشوفوا كيفاه جا. من العلمه ثاني شريت هذوما les cadres هذو، صراحة عجبوا الزوج كي مع الدخلة لقيناهم، غير شافهم قال لي كي نولو نديهم. جابهم. وصراحة ما نعجبوني، حبيت ندير واحد اللمسة هكا تغييرات شوية خفيفة في بيت القعاد، كنت ندير لها tapis شباب وندير لها شوية هكا ديكورات، parce que راهي فارغة يعني ما درت والو فيها. قلت لكم يديروا 180، خلاونا مية، ها مية يديروا 170. خلاه لنا 160. هذوك ثلاثة، واحد يجي كبير وزوج يجيو صغار عليهم. وشريت هذا القماش تاع les nappes، ماشي les nappes، تاع طراشن، هاد تاع طراشن. شريت هذايا اللي فيه القارص، خيطتهم كامل هكذا. شريت نص متر يدير 50,000 للمتر، 25,000. نحيت 5 طراشن هكذا صغار. صراحة ننصحكم اللي حابة دير مشروع تبيعهم ولا أو جاي رمضان وكامل، يعني مشروع ناجح 1,000,000%. واللي مش ما حبيتي تخيطيهم ليك برك، يعني تشري هذا القماش وتخيطيهم، surtout اللي عندها machine بلا ما تشريهم مخيطين. وزدت شريت هذا اللي فيه السلة هذه ثاني، جايين يعني ملاح ثاني قماشهم. بصح صراحة أنا عجبني القماش هذا الأصفر أكثر من هذاك اللي فيه ال rose وكامل. هذو خيطتهم الصغار، درت 5، وهذاك الموديل الآخر خيط زوج كبار وواحد صغير. ثاني شريت نص مترات تما 50,000، جبت كامل هذا الطراشن هذو هايلي، درت تما زوج كبار و6 صغار. هاولي كيف جايين، يعني même الفصالة تاعهم سهلة. هايليك هاولي ال deuxième، هذا الصغير اللي درته الصغير. يعني اللي حبت ديرهم مشروع يعني، ما شاء الله. وزدت شريت هذاك القماش تاع الاخر، تاع اللي يخيطوهم، couvre-banquette ولا شورى ولا كل واحد كيف يقول له. même، تقدري تخيطيهم، كيف يقولوا لها، rideau، يتخيطوا ثاني. بصح انا شريتهم على جال حبيت ندير، قلت لكم ندير تغيير في بيت القعاد. شريت هذا القماش هذا يدير 100,000 للمتر، شريت نص متر من هذا ال motif هذا، وال motif الاخر هذايا شريت ثاني نص متر ب50,000 ثاني. وشريت هذوك السرارة هذه اللي هذوما 3000 للوحدة. نهار، كيما نقولوا نخيطهم ونفرش ونعلق الكادغ وكامل، ان شاء الله نبارطاجي معاكم la vidéo ان شاء الله، parce que نحب نبارطاجي معاكم كلش. اللي لحقت لهنا مازال ما درتش ال j'aime، نقول لك روحي حنونه فرحاني بهذاك ال j'aime، ربي يفرحك ان شاء الله. هاوليك ال tapis و la nappe هذاك في شكله النهائي كيفاه كي تفرشيهم كيفاه جايين، يعني ما شاء الله. هايليك هاوليك كي نحي الطابله كيفاه جاي ال tapis. قولوا لي البنات واش رايكم الا خرج مع ال dalle de sol وكامل، قولوا لي واش رايكم. انا صراحه عجبني، جا هايل شباب يعني. وهذو ما المخاد شوفوهم، خليتها تطلع هذيك المخده. منا برك نسيت ما وريت لكمش واحد الحاجه، حتى جيت ندير الاخر تفكرت ورحت جبدته، parce que كنت مستعملاته. واحد ال moule هكا شريته من الجرف، دوك تشوفوه. شريته من الجرف، شريته ب60,000 من هذاك الحانوت اللي يدير بزاف promotion كامل. هايل هايل. اللي حابه تشري moule تاع المسكوتشو ولا ننصحك بهذا الموديل هذا تاع ال moule. يا ريت يعني، هاوليك يا ريت لا حبيتي تشري اشري هذا النوع، يعني خليت لك الاخر تشوفيه bien. هذا هو الفيديو تاع اليوم، نتمنى يعجبكم وينال رضاكم. ودوكا نبقى لي نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام حبوبات القلب ورفيقات الدرب، احبكم في الله. ما تنسونيش بال j'aime وال partage وصالح الدعاء. احبكم حبوباتي غالياتي، j'aime غالياتي، ما تنسونيش، ربي يحفظكم ان شاء الله. والتعليق شباب كيما نتوما، وفي ميزان حسناتكم. سلام.